الاكله دي عشان نعملها لازم يكون من يوم 1 لحد يوم 5 في الشهر، غير كده كلنا مش هنعملها، بس خلينا متفقين ان هي تستاهل والكميه دي هتقعد معانا حبه حلوين. في اي حاجه واسعه نبدا نحط كيلو شوفان وكاجو وفول سوداني ولوز وعين جمل وبندق ولب دوار الشمس وبذور شيا ومعلقتين من الكاكاو، ونعمل ميكس رايق من اللي قلبك يحبه لحد ما كله يكون واحد. والطاسه على النار فيها شويه زيت زيتون و3 4 معالق من زبده فول السوداني ومعلقه كبيره من زبده اللوز وعسل ابيض، ونقلب. وانا حسيت اني محتاج شويه عسل ابيض كمان فزود لحد ما توصل معاكم بالحلاوه دي. هنبدا نحطها كده وهي سخنه على المكسرات اللي احنا عملناها وندخل كله في بعض. والله حدوته مدلعكم. هنجيب الاير فراير ودي من فلامينجو مقاسها 8 لتر ونص، ودي شركه مصريه 100% وفيها 12 برنامج للتشغيل مختلفين تماما، ومعاها ضمان سنتين وخدمه ما بعد البيع عشان هم المصنع، وقطع غيارهم في كل حته. بنسخنها اول دقيقتين 3، بعد كده نحط ورق زبده ونحط اول كميه ونقفل ونشغلها على برنامج الخضار على 180 حوالي ربع ساعه، وبيجي معاها بخاخه زيت وفرشه وقالب سيليكون. وفي النص بنفتح ونقلب تقليبه حلوه ونقفل تاني لحد ما الوقت يخلص، ونفضل نعمل الخطوات دي واحده واحده وعلى الهاديه زبادي لحد ما نخلص الكميه كلها. وانا شايف ان هي سهله وبسيطه واي حد يقدر يعملها، ولو عندنا اطفال خليهم يشاركوا معاكم التفاصيل الحلوه دي. ونسيبهم على جنب يبردوا شويه ونحط عليهم شويه زبيب وقراصيا وتين مجفف. انا حطيت زبادي يوناني وشرايح موز وشويه من الجرانولا وعسل ابيض، ودي وجبه فطار او عشاء حدوته، والكميه دي هتقعد معانا فتره حلوه. وانا سبتها لحد ما بردت خالص وبدات احطها في اي برطمان موجود عندي وشلتها في الثلاجه، وقت ما بجوع بطلع واكل على طول. جامده قوي وتستاهل التجربه. تشيل حاجات تحط حاجات براحتنا، المطبخ بتاعنا الاكله بتاعتنا محدش له حاجه عندنا، الحاجه اللي بتحبها هي اللي تعملها. اعمل سيف للحلقه دي وتاكد انك عامل لي فول على الانستجرام عشان في دلع جاي. سلام. والله العظيم حدوته مدلعكم.